لهون. اسكبة شيف شالو بيعطيك العافية. حضرتك الشيف هون؟ لا والله جات البطاطا. مورينا زموديل شو بدي؟ بدي اشوف المنيو. انا المنيو هون. مبين عليك منيو كبير. في عنا فيلادلفيا ب 4500، عنا المسكي سانا ب 3000، عنا السرانفيسكو ب 4500، في عنا فروش مجوي على الفحم عاملين عليه عرض ب 10000 ليرة، بيطلع معه صحن حمض بصحينه وبيطلع لك وحده سبسي وحده نيراندا. ليه سكتت؟ هذا الوجه، هلا فرجيك القفا. والقفا طلع مثل الوجه. عنا النقامق ب 3000، عنا البتسرمه ب 3005، وعنا الشقشوان والزبنه وليتون ب 2005. بتعرف شو؟ مطعمك ما عجبني لانه مضر بالسلامة الغذاء. بدك تسبي دوزك. انت سب دوزك. انت سبي لدوزك. انت سبه لدوزك. اول شيء ما بيسمح لك برستيزي، ما بيسمح لي، انا هاي بوفي وشاني هاكر ورابع السباعي هذيك اليوم كانوا عم يتعشوا عندي هون. صار الاشنفور كان صاير له ميت انجا 3 ايام لما اجى تسحر عندي. عبدو ليلى لطيف اجت اكلت هون، لو الاكل بشي كان عرفت قبل ما تاكل. حبيبي انا مراقبة من وزارة الصحة. بدك تخلي كرا لكن. انت خول كرا. انت خلي كرا. خول كرا وسبه لدوزك. ليكي انا فائل ابو وعور وزير الصحة بال 87 لما كان اجى لعندي هون اكل رازيلا وبز وما صار له شيء، وطلع مطعمه مواصف للمطابقات يا عيني. حبيبي انا ما بهمني، بهمني سلامة الغذاء والمواطن يعيش برخاء. يعيش بشو؟ برخاء. ومين قال لكم المواطن اللبناني مش عايش بخراء؟ المواطن اللبناني طالب منكم شغلة وحدة بس، ضمان الشخشوخة. ضمان الشيخوخة يا جاهل. لا انت عم تتحدي حدودك يا عيني، بتظهري لبرا هلا او بعمل تليفون واحد للسيد حسن الحريري او للشيخ سعد نصر الله بخليه يعمل لك كفين، واحد سني واحد شيعي. ما فرقانة معي، بدي اعمل فيك زبط. مش قد زبطي، وانت فهمك كفاية انه كل واحد زبطه على قد سحابته. لا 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 لا، انت ما بدك سلامة الغذاء، ما بدك وزارة الصحة، انت بدك مستفشى، بدك عفصورية. لا لا، كل شقلوبة بالحكي، بطلت اعرف